السلام عليكم. فيديو النهاردة هنتعلم فيه ازاي نعمل كويك بالبيشن للبوني لاند ماركس بتاعة الشولدر جيردل. طيب ليه يهمني اعرف الموضوع ده؟ الشولدر جيردل فيه عضلات كتيرة جدا ليها اتاتشمنت موجودة فيها. معظم العضلات دي قريبة جدا من بعض في اللوكيشن. لو انا مش عارف انا واقف بصباعي على انهي عضلة بالظبط، يبقى انا البالبيشن بتاعي غلط، وبالتالي هيبقى الاسسمنت او المسل تيست بتاعي غلط، وبالتالي هيبقى الاكسرسايز او التريننج بتاع العضله دي هيبقى غلط. علشان كده ان انا اعرف البوني لاند ماركس دي حاجه مهمه جدا. طيب الشولدر جيردل بيتكون من كام عظمه وبيتكون من كام جوينت؟ لو جينا نبص هنا، الشولدر جيردل بيتكون عندي من 3 عظمات. اول واحده العظمه اللي احنا بنسميها الكلافيكل دي، وتاني عظمه هي الهيومرس، وتالت عظمه هي السكابل. دول الثلاث عظمات او الثري بونز اللي بيكونوا لي الشولدر جيردل. طيب كام جوينت موجودين في الشولدر جيردل؟ عندي 3 جوينت، 3 مفاصل و1 ارتكيوليشن. اول مفصل هنبص هنا هنلاقيه موجود ما بين الميديال اند بتاعة الكلافيكل وما بين الجزء ده من الاسترنم اللي احنا بنسميه المانيبريم اوف سترنم. ده اول جوينت بنسميه سترنو clavicular joint ما بين المانيبريوم of the sternum وما بين الميديال end بتاعت الكلافيكل. طيب تاني مفصل معانا موجود او joint هو الاكروميو clavicular joint. المنطقة دي بالظبط بتبقى موجودة ما بين الاكروميون بتاع السكابولا وما بين اللاترال end بتاعت الكلافيكل. يبقى تاني joint معانا هو الاكروميو clavicular joint. طيب مين تالت joint؟ تالت joint هو أكبر واحد فيهم وأهم واحد، اللي احنا بنسميه الجلينو هيومرال جوينت. ليه سميناه كده؟ علشان بيبقى ما بين الجلينويد كافيتي بتاعة الاسكابولا وما بين الهيد اوف هيومرس. جلينو هيومرال جوينت. طيب آخر حاجة الارتكيوليشن ما بين الاسكابولا وما بين الريب كيج، بيبقى موجود ما بين عظمة لوح الكتف وما بين القفص الصدري من ورا. بتبدأ من خلاله الاسكابولا تتحرك في اتجاه لفوق ولتحت، بتعمل حركة بنسميها سلايدنج. اوكي، يبقى انا الشولدر جيردل عندي بيكونوا 3 بونز: clavicle, humerus and scapula. بيعمل كام joint؟ بيعمل 3 joint and 1 articulation. اول joint sternoclavicular joint ما بين medial end of clavicle وما بين manubrium of sterni، والاكرومي كلافيكولار جوينت ما بين اللاترال اند بتاعت الكلافيكل وما بين الاكروميون. التالت هو الجلينو هيومرال جوينت ما بين الهيد اوف هيومرس وما بين الجلينويد كافيتي. and the last one السكابيلو ثوراسيك ارتكيوليشن ما بين الريب كيج وما بين السكابولا، وبيتحركوا على بعض. palpation بتاعنا اسهل طريقة ممكن نبتدي بيها ان احنا نبتدي من الميد لاين. الجزء ده من المانيبريم اوف سترنم حاجة عاملة زي النوتش غويطة شوية، دي بنسميها السوبرا سترنال نوتش، او ليها اسم تاني بنسميها الجاجولار نوتش. الجزء ده بنحس كأنه ديبريشن موجود عند الروت بتاعة النك بتاعتنا. صباعي من هنا من عند السوبرا سترنال نوتش وببدأ اتحرك laterally and superiorly، بطلع لفوق. يبقى انا بمشي بصباعي لبره ولفوق. ببدأ الاقي ايدي وقعت في ديبريشن بسيط او جروف. الديبريشن او الجروف ده هو ده الاسترنو كلافيكولر جوينت. اوكي، طيب اعرف منين اذا كنت انا واقف صح عليه ولا لا؟ ببدأ اخلي او اطلب البيشنت بتاعي ان هو يعمل شراجنج للشولدر، يعني يرفع كتفينه الاتنين. المفروض ان انا احس المفصل تحت ايدي. طيب خلاص انا وصلت وعرفت الجوينت الموجود هنا. هبدأ امشي بصباعي على الكلافيكل نفسها من ميديال للاترال. لو جينا بصينا على الكلافيكل من فوق هنلاقي ان هي متقسمة تلتين وتلت. الجزء بتاع الميديال 2/3 هنلاقيه كونفكس anteriorly، يعني طالع كونفكس لقدام. لكن لو بصينا على اللاترال 1/3 هلاقيه كونفكس posteriorly، يعني هلاقي الكونفكستي بتاعته بصة لورا. طيب هل الشكل ده ربنا خلقه من فراغ؟ لا، الشكل ده موجود علشان المنطقة اللي ورا
الميديال 2/3 بتاعت الكلافيكل، بيعدي منها الفيسلز والنيرفز كلها اللي واصله للابر لمب. تخيلوا ان السبيس ده كله راجع لورا زي المنظر ده، ما كانش هيبقى في مكان الحاجات دي كلها اللي جايه من فوق من عند النك تعدي علشان توصل للابر لمب. يبقى انا لما ابدا امشي بصباعي على الكلافيكل هلاقي ان انا ماشي حاسس بكونفكستي لحد ما الاقي صباعي بدأ يخش لجوه ينزل لجوه. اول ما احس ان انا صباعي بدأ يخش لجوه يبقى انا هنا بدأت اوصل للبوينت او النقطة اللي بتربط ما بين الميديال 2/3 وما بين اللاترال 1/3 بتاع الكلافيكل. اول ما صباعي يجي عند الاريا دي ببدأ انزل دايركت لتحت inferiorly. الجزء ده ببدأ احس حاجة بارزة تحت ايدي، الحتة دي بنسميها الكوراكويد بروسيس بتاعة الاسكابلا. تمام، يبقى دي اول طريقة ممكن احدد بيها الكوراكويد بروسيس بتاعة الاسكابلا، ان انا امشي على الكلافيكل ميديال 2/3 بتاعها. اول ما ابدأ احس ان انا وقعت في ديبريشن او ايدي دخلت لجوه، ده الجنكشن اللي موجود ما بين الجزئين بتوعها، ابدأ انزل بصباعي inferiorly دايركت لتحت، ابدأ احس العظمة دي. طيب هل ممكن نحسها بطريقة تانية؟ هنقول عليها كمان شوية. طيب انا مشيت بصباعي على الكلافيكل وعديت الجنكشن وعديت اللاترال 1/3 لحد ما الاقي ايدي جت وقعت في جروف تاني او ديبريشن شبه اللي كان موجود هنا. ده بنسميه ايه؟ ده بنسميه الاكروميو كلافيكولار جوينت. اعرف منين اذا كنت واقف عليه ولا لا؟ ببدا اطلب من البيشنت ان هو يعمل شولدر اكستنشن، يرجع دراعه لورا ويرجعه تاني لقدام في فليكشن. الحركه دي هتخليني احس بحركه المفصل او الجوينت ده تحت ايدي. طيب انا عرفت خلاص ان انا وقفت على الاكروميو كلافيكولار جوينت. لو نزلت inferiorly oblique، يعني لو نزلت بالورب والتحت لحد ما ايدي تخبط في عظمة او حاجة بارزة، هي دي الكوراكويد بروسيس. تمام، يبقى انا كده قلت طريقتين ممكن نلاقي بيها الكوراكويد بروسيس. اول واحدة ان انا ما بين الميديال 2/3 بتاع الكلافيكل واللاتر 1/3 باجي عند الجنكشن وانزل دايركت inferiorly تحت. الطريقة التانية ان انا اكمل لحد الاكروميو كلافيكولار جوينت وبعد كده انزل inferiorly لتحت بس obliquely، يعني بالعرض، انزل لتحت وبالعرض. كويس. طيب يبقى انا كده عرفت الطريقتين اللي ممكن احدد بيهم الكوراكويد بروسيس. طيب يهمني ايه تاني في الشولدر جيردل؟ ان انا اعرف اللاند ماركس بتاعته. لو جينا بصينا على المنظر ده هنلاقي السكابولا، دي عظمة السكابولا، ده السباين بتاع السكابولا، الاكستنشن بتاعه او الامتداد بتاعه ده اللي احنا بنسميه الاكروميون. اوكي. طيب لو جينا بصينا هنا كويس، لو انا ماشي مع السباين لحد ما بقى اكروميون، هنلاقي الاكروميون جه عند البوينت دي، ودي اكتر بوينت لاترال فيه، يعني اكتر حته بارزه لبره ممكن احس بيها. طيب ليه ما قلتش الحته دي؟ عشان الاكروميون مكمل. لو جينا لاحظنا ان بعد الجزء البروميننت ده هنلاقي الاكروميون بيخش ميديالي، بيخش لجوه عشان يقابل مين؟ اللاترال اند بتاعه الكلافيكل. كويس. يبقى انا لما اجي اتكلم على اخر جزئيه في الاكروميون اللي هي بتعمل ارتكيليشن مع الكلافيكل، دي جزئيه مختلفه عن الموست لاترال بورت. طيب ده يفرق معايا في ايه في اللاند ماركس اللي انا بتكلم عليها؟ لو جينا بصينا هنا كويس ومشيت مع السباين لحد ما وصلت الموست لاترال بوينت، لو جيت بصباعي وانا واقف هنا ونزلت دايركت انفيريور لتحت بصباعي كده، هبدأ اجي عند المنطقة دي اللي احنا بنسميها الايه؟ الجريتر تيبروستي بتاعة الهيومرس. كويس. يبقى انا طريقة ممكن اجيب بيها جريتر تيبروستي ان انا اوصل للموست لاترال بوينت بتاعة الاكروميون وبعد كده انزل بصباعي دايركت انفيريورلي هكون موجود عليها. طيب كده انا عرفت اجيب ازاي جريتر تيبروستي. طيب في جروف موجود جنب الجريتر تيبروستي، حاجة احنا بنسميها البايسيبيتال جروف. طيب لو انا واقف بصباعي على الجريتر تيبروستي هنا، انا خلاص عرفت بجيبه ازاي. هبدأ اسلايد صباعي ميديالي لجوه، يعني هخش لجوه لحد ما احس ايدي وقعت زي في جروف صغير. طيب انا حسيت ان صباعي وقع في جروف بس انا مش متأكد اذا كنت انا واقف على البايسيبيتال جروف ولا لا. ابدأ اخلي البيشنت يعمل elbow flexion واديله resistance. طيب ليه بعمل الحركة دي بالذات؟ لما بعمل elbow flexion وادي resistance، اللونج هيد بتاعت البايسبس اللي هي معدية في الجروف ده
بتطلع لبره لان انا حاطط عليها ستريس جامد قوي، فبيبدا احس تحت ايدي بتندون حاجه بتطلع لفوق وبتنزل لتحت لما انا بعمل فليكشن واكستنشن. كويس، يبقى انا اعرف منين اذا كنت في البايسبتال جروف اعمل ريزيستنس للالبو فليكشن. طيب لو قعدنا نخش ميديال كمان، هبدا اجي عند جزء هنا، ده اكتر واحد ميديال في التلاتة ستراكشرز دول، حاجه احنا بنسميها الليسر تيوبروستي. طيب الليسر تيوبروستي انا ممكن اعرفها ازاي؟ الليسر تيوبروستي ماسك فيها عضله او مصل بنسميها السب سكابيلاريس، الانسرشن بتاعها بيبقى موجود في الجزئيه دي. ببدا اطلب من البيشنت ان هو يعمل internal rotation، وابدا احس العظمه دي تحت ايدي، بحس الانسرشن بتاع المصل بتاع السب سكابيلاريس تحت ايدي. يبقى انا دلوقتي عرفت طريقه عامه ممكن اقدر اجيب بيها الجريتر والبايسبتال جروف والليسر تيوبروستي. طيب هل في طريقه تانية؟ ممكن اجيبهم بطريقه تانية، اللي هي ان انا ابتدي الاول من البايسبتال جروف، احط ايدي في البايسبتال جروف وابدا اخلي البيشنت يعمل internal و external rotation في الشولدر. طيب هيفرق معايا في ايه الموضوع ده؟ لو انا واقف في البايسبتال جروف وبدا البيشنت يعمل internal rotation، يعني حرك الهيومرس في الاتجاه ده يلفها لجوه، ايدي هتخرج من الجروف وهتبدا تخبط في مين؟ في الجريتر تيوبروستي، لان لما دي تلف في الاتجاه ده الليسر تيوبروستي هيخش الناحيه دي والبايسبتال جروف هيخش الناحيه دي، فايدي اللي موجوده هنا هتخبط في مين؟ في الحاجه الوحيده اللي فاضله بره اللي هي الجريتر تيوبروستي. طيب ده لو انا عملت internal rotation. طب لو عكست الحركه، يعني خرجت الهيومرس عملتها في external rotation، لفتها لبره، البايسبتال جروف هيبعد لبره والجريتر تيوبروستي هيبعد لبره، لان الهيد اوف هيومرس كلها راحه في الدايركشن ده. مين الجزء اللي فاضل اللي هيخبط في ايدي وهي بتلف؟ الليسر تيوبروستي. يبقى انا لو حطيت ايدي في البايسبتال جروف وطلبت من البيشنت ان هو عامل elbow flexion 90 degree وبدأ يعمل لي internal rotation، العظمة اللي هتخبط في ايدي هي الجريتر تيوبروستي. طيب لو عمل external rotation، العظمة اللي هتخبط في ايدي هي الليسر تيوبروستي. اوكي. طيب هل الليسر تيوبروستي ده ليه طريقة تالتة ممكن اجيبه منها؟ مش احنا اتفقنا بنعرف نجيب الكراكويد بروسيس ازاي؟ ايوه. طيب من الكراكويد بروسيس، لو انا رحت 1 سنتيمتر lateral 1 سنتي لبره و1 سنتيمتر inferiorly يعني لتحت، هبدأ اخبط في الليسر تيوبروستي. كويس، يبقى دي طريقة تالتة ممكن اقدر اجيب بيها الليسر تيوبروستي واعرف اذا كنت واقف عليها ولا لا. طيب مين اللي فاضل معايا؟ لو جينا بصينا على الاسكابولا هنلاقي الجلينويد كافيتي عامل ارتكيليشن مع الهيد اوف هيومرس. التو ستراكشرز دول ديب قوي وفي ماسلز كتيره محوطاهم من كل حته، اوكي، ما عدا بوينت واحده، دي اضعف حلقه موجوده عندها. يعني لو جينا بصينا على الشولدر جيردل من قدام هنلاقي فيه ماسلز كتير، لو جينا نبص من اللاترال اسبكت هنلاقي فيه كتير، لو جينا نبص من البوستيريور اسبكت هنلاقي فيه كتير. امال مين الدايركشن الضعيف اللي فيهم؟ لو بصيت عليه inferiorly، يعني لو بصيت على المفصل من تحت، ببدأ الجزء ده بنسميه عندنا الأكزيلا. كويس. طيب الأكزيلا دي في فاشية مغطياها كلها من تحت. لو أنا بدأت أحرك الدراع في abduction، يعني بدأت أبعد الهيومرس بعيد عن الجلينويد كافيتي، تخيل إن في غطا مغطي حتة وانت عمال بتشد العظمة اللي ماسكة في طرف الغطا ده. الغطا ده ايه اللي هيحصل له؟ هيتشد، هيبقى توت، هيبقى جامد، مش هيساعدني ان انا ادخل صباعي واحاول اعمل بالبيشن للمفصل او للجوينت من تحت. طيب انا بعمل ايه؟ بعمل سلايت ابدكشن، يعني انا بعمل درجة بسيطة من الابدكشن، ان انا ببعد الجزء ده لبره مسافة بس تسمح لي ان انا اعرف ادخل ايدي جوه الجلينو هيومرال جوينت عشان اعمل بالبيشن، لكن ما اروحش في ابدكشن كتير بحيث ان انا ما اعملش تايتنس في الفاشية بتاعة الاكزيلا فما اعرفش ادخل ايدي جوه. طيب خلاص عملت السنة بتاعة الابدكشن، ابدأ بصوابعي اخش في الارتكيليشن ده، هحس حاجتين، هحس الانفيريور اسبكت بتاع الهيد بتاعة الهيومرس، وهحس الجلينويد كافيتي وخصوصا الانفيريور جلينويد تيوبركل بتاعها. طيب مش احنا كان عندنا في الاسكابلا inferior glenoid tubercle والسوبيريور؟
السوبيريور صعب جدا ان احنا نوصل له لان فيه لايرز من العظم والعضلات محوطاه، لكن اللي انا اقدر اوصل له الانفيريور اسبكت بتاع الهيومرال هيد والانفراجلينويد تيوبركل بتاعه الجلينويد كافيتي. دول الحاجات المين اللي احنا ممكن نحتاجهم في البوني لاند ماركس عشان نقدر نتعامل مع كل الماسلز اللي ليها اتاتشمنت حوالين الريجن ده كله. If you like this video, please share and subscribe, and see you in another tutorial.